شلونهم الشباب؟ صار له هواي ما مطير الطيور. هذني امهات الحلة. بقيت هاي ما طيرتها، هاي شوية وجعانة، وذيك تحطها هنا على البيتون هناك علمت الطيور على البيت العالي. وهاي نسل كانت بيها ريش مقصوصة وجريتها. هذني طبعا الشادات الغربة اللي اشتريتهم. هاي طيرة جلدة جارها، هاي كفحت جلد هم جارها، هاي توجعت هاي الصغيرة. هاي طيرة هنا عندي جلدة يمكن، هاي خل اطلعها على البيت ثم اطيرها. تعالي هذن الباقيات، هاي مرمد هواي. وذن الشادات اللي اشتريتهم بعد هنا، كنت اطيرهن ما ضيعت ولا ريشه من عندهن، بس انا اقول لكم 3 تمرضن وماتن من عندهن. وسوري ابيض حط على هذا البيت الاصفر نزل ويا طيوره، وصار له تقريبا 10 ايام يمه. خابرته وقال يمي، وبعد ما شفت الولد، ما شفته غير اشوفه واقول له ما شفته، بعد عفتين. راح اطيرهن اليوم شويه، الجو بيه هوا، تغير الجو. طبعا راح نشيل بهاي لان ما طايرات. رخت بطويرنا هذا الصغير شلون يطير. اي هم وجعانه، مين خير من الله وجعانات، خير من الله مرضى. شوف هاي وقعت، ها تعي حطي، اذا ما تحط بعد وين. بعدين رخت وين رخت؟ اذا هيك وين حاطين وين ادور عليهم؟ هيك 2 حاطين هناك. شلون الصيد؟ طبعا هذا الاحمر صدناه على المي، صدته بالبيت مو هنا بالسطح بالحديقة، صدته بالبيت لقيته نازل على الستارة، نحط على الستارة احنا مال الباب، نخلي طاسة مال تمن وطاسة مال مي للعصافير الحمامات فخاتي. الطاسة فارغة مال مي، لقيته نازل عطشان على الحائط، نزلت له مي بالطرمة ولزمته. حلو فحل حلو مرتب عافي.